بسم الله والابن وروح القدس إله واحد آمين. النهاردة هنسجل سيرة القديس العظيم الأنبا مكاريوس، أسقف كرسي قنا، سراج مضيء وعمود في هيكل الله. نشأته: ولد في يوم الأربعاء الموافق 10 سبتمبر سنة 1923 ميلاديا، الموافق 5 نيسان 1639 شهداء، في قرية أولاد يحيى بحري، الشيخ جامع، مركز دار السلام، محافظة سوهاج. ولد الطفل حلمي أيوب ميخائيل من أبوين بارين تقيين، اسم والدته رنا شنودة، ودرس بالمدرسة الابتدائية في القرية، ثم اشتغل بالزراعة ورعاية الأغنام. ويحكي أخوه عزيز أيوب أنه في صباه كان كل يوم أحد يشارك في الاجتماع الروحي الذي تقيمه العائلة، وأنه كان الطفل الوحيد الذي يترك اللعب واللهو ويجلس وسط الرجال لسماع الإنجيل والصلاة. وكان مواظبا منذ صغره على كلمة الله وعلى الكنيسة. ترك القرية وذهب إلى إحدى أقربائه يدعى المقدس توفيق أبس خيرون، وعرض عليه رغبته في دخول الدير فرفض. بعد ذلك ذهب هو واثنان من أقربائه، كامل عطية الله ولبيب مشرقي، نحو جبل الكائن شرق قرية الكشح، حيث كان هناك راهبا قديسا مقيما بمغارة، وقالوا له: نحن نريد الرهبنة. فأجابهم: لبيب وكامل يرجعوا ويتجوزوا، أما حلمي فليذهب إلى الدير. ذهب إلى دير السيدة العذراء البراموس العامر والموجود حاليا بوادي النطرون في يوم الجمعة الموافق 7 يونيو سنة 1946 ميلادية. تتلمذ على أيدي كبار الآباء والشيوخ في البرية في ذلك الوقت، ومنهم أبونا بولس البراموسي الكبير وأبونا عبد الثالوث الحبشي، وخدمهم ونال بركته. رسم راهبا يوم الخميس الموافق 12 نوفمبر سنة 1946 ميلاديا باسم الراهب آدم، ونال درجة الشموسية على يد المتنيح الأنبا توماس مطران طنطا في ذلك الوقت يوم الأربعاء الموافق 26 مارس سنة 1947 ميلاديا. كان منظما في حياته الروحية، ساعيا بمحبة لخدمة الآباء الكبار، وكان نظيفا جدا ومواظبا على صلواته وعلى مزاميره والمطانيات والصوم حتى المساء يوميا، وكان دائما ما يفطر على الخبز والكمون لمدة 12 سنة، وعاش حياته في هدوء كامل. قد ذكر نيافته أنه في بداية رهبنته رأى رؤيا يمسك فيها بالصليب والحية النحاسية ويصلي التحليل، فلما ذكرها لأب اعترافه قال له: يعني يا أخويا هتترسم أسقف. وكانت هذه بشارة من السماء. ذهب للدراسة بالكلية اللاهوتية بحلوان 1 أكتوبر سنة 1948 ميلاديا، وأتم دراسته فيها وتخرج منها في مايو سنة 1953 ميلاديا. تمت رسامته قسطا على يد المتنيح الأنبا مكاريوس أسقف الدير في يوم الأحد من موافق أحد الشعانين الموافق 2 أبريل سنة 1950 ميلاديا باسم القس بولس البراموسي، وعين كاهنا على كنيسة الشهيد ماري جرجس ببور فؤاد 1 أكتوبر سنة 1953 ميلاديا، ثم نال درجة القموسية يوم الأحد الموافق 25 مارس سنة 1956 ميلاديا. تمت سيامته أسقفا على كرسي إبراشية قنا وقوس وقفط ونقادة ودشنا والبحر الأحمر وتوابعها يوم الأحد 19 من سبتمبر سنة 1956 ميلاديا، وظل يخدم الإبراشية في أمانة متناهية
وحب ووداع وعطاء بلا حدود. أكثر من ربع قرن وهبه الله فيها الشفافية العالية واستخراج الشياطين، ودرج في درج السياحة، وذلك من كثرة صلواته وتضرعاته وتواضعه وحبه لإخوة الرب وسداد احتياجاته، وزيارة المرضى، وزيارة شعب الإبراشية بالقرى والنجوع والاهتمام بهم بنفسه. اهتم بتجديد الكنائس، وأذكر بناء كنيسة العذراء مريم بقنا. وقضى نيافته السنوات الأخيرة من حياته في سهر ويقظة لا يعرف فيها الكسل ولا الكلل، وانتصرت الروح على ضعف الجسد لتصيح بهتاف النصرة قائلة مع معلمنا بولس الرسول: قد جاهدت الجهاد الحسن، أكملت السعي، حفظت الإيمان، وأخيرا قد وضع لي إكليل البر الذي يهبه لي في ذلك اليوم الرب الديان العادل، وليس لي فقط بل لجميع الذين يحبون ظهوره أيضا. قبل أن يتنيح ب3 سنوات كلف إحدى الآباء بأن يقوم بتجديد وإعداد المقبرة الخاصة بالآباء الأساقفة والموجودة تحت الهيكل البحري بالكنيسة المرقسية، والموجود بها جسد الأنبا لوكاس والأنبا كيرلس وطارنة قنا السابقين. وطلب شراء الصندوق، وتم شراؤه قبل نياحته ب1 واحدة. وقبل نياحته ب1 أشهر طلب استخراج ترخيص وفاة باسم الأنبا مكاريوس باستعمال المقبرة الحالية لئلا يعترض المسؤولون على دفنه في هذا المكان. وهكذا ترى أنه جهز المقبرة والصندوق وترخيص الدفن باسمه استعدادا للرحيل. كان نيافته يعلم بوقت انتقاله من هذا العالم، وسمح بتصويره بالفيديو في هذا اليوم، بالرغم من أنه كان لا يحب التصوير نهائيا أو تسجيل أي شيء له، وإنما إن كان يفعل ذلك فهو على مضض منه. وسأله إحدى الآباء: يا سيدنا، بكرة هتصلي قدسك فين؟ فقال له: في كنيسة ماري مرقس، وأبونا متياس هيصورني بكرة، أي لحظة نياحته بالقداس. واتصلت به الأم إيريني يوم السبت صباحا وأخبرته إنها مسافرة في اليوم التالي، فقال لها: وأنا مسافر برضه. فقالت له: يا سيدنا، مش نيافتك أنهيت زيارتك السنوية دي؟ فأجابها: أنا مسافر سفرية مريحة بكرة. وسألوا إحدى الأشخاص يوم الخميس، قال له هو فصح يصوم يونان، هتصلي فين يا سيدنا الأسبوع المقبل؟ فأجابوا: الجمعة في الست العذراء، والأحد في مري مرقس، وبعدين مع أبو سفين. وسألوا أيضا إحدى الأشخاص أن يحدد له ميعاد في يوم الأحد ليناقشه في موضوع، فقال له: أنا مش هقابل أحد يوم الأحد. وأتت الساعة وهو يصلي القداس الإلهي في أقدس مكان وأقدس يوم وأقدس لحظة، حينما كان يقول: يا الذي أعطى تلاميذه القديسين ورسل الأطهار في ذلك الزمان الآن أعطنا. وفيما كانت كلمة كل مال إلى الأمام على المذبح قليلا لمدة قصيرة، وسقط فجأة على الأرض. سقط وهو ممسك بيده الجسد المقدس بعدما وضع الثلث فوق الثلثين على مثال الصليب. وروى نيافة الحبر جزيل الاحترام الأنبا موسى أسقف الشباب إنه في إحدى زياراته لأمريكا إنه رأى الشريط المسجل فيه لحظة النياحة بالسرعة البطيئة جدا. إنه رأى معه مجموعة من الشباب الأمريكي والشباب المصري بأمريكا 5 أصابع نورانية رفعت الجسد من أسفل المذبح إلى الصينية. وهنا كثيرون من الشباب قالوا: نحن نؤمن بتحول القربان إلى جسد بالفعل، ولكن حينما رأينا هذا الفعل ازداد إيماننا بالأكثر، وهذا دليل أكيد أن هذه الأصابع النورانية هي لملاك الذبيحة، والذي على المذبح هو جسد الرب الحقيقي، وأن الملاك هو الذي حفظه من السقوط على الأرض في اللحظة التي فيها فاضت روحه الطاهرة بين أرواح القديسين وأمام المذبح.
وهكذا كان الله تبارك اسمه أراد أن يكرم قديسه بأن تفيض روحه الطاهرة في هذه اللحظة بالذات، لكي يعلن للعالم كله مقدار قداسة هذا البار الذي أخفى نفسه طوال أيام حياته على الأرض. ولكن الرب الذي قال: أكرم الذين يكرمونني والذين يحتقرونني يضعفون، ظل جثمانه الطاهر يوم نياحته 3/2/1991 موضوعا أمام الهيكل والمسبح بكنيسة ماري مرقس التي تنيح بها حتى منتصف الليل، حيث نقل إلى كنيسة السيدة العذراء مريم التي شيدها نيافته أثناء حياته، وذلك لإقامة القداس الإلهي في حضور جسده الطاهر. بعد القداس بدأ تشييع جثمان الطاهر من كنيسة العذراء والدة الإله إلى الكنيسة المرقسية، وكان الموكب مهيبا جدا، وكانت جموع الناس محتشدة على الجانبين. قد شارك في تشييع الجنازة وحضر المستشار عبد الرحيم نافع محافظ قنا آنذاك، واللواء سمير البشلاوي مدير أمن قنا، وأرسل وزير الداخلية مندوبا عنه وجميع الأجهزة التنفيذية، و11 أسقفا من أحبار الكنيسة القبطية الأجلاء أصحاب النيافة: الأنبا مينا مطران جرجة، الأنبا هدرا أسقف أسوان، الأنبا ويسا أسقف البلينة، الأنبا أمونيوس أسقف الأقصر، الأنبا فام أسقف طمة، والأنبا كيرلس أسقف نجي حمادي، والأنبا برام أسقف الفيوم، والأنبا بسنتي أسقف حلوان، والأنبا بخوم أسقف سوهاج، والأنبا أنطونيوس أسقف منفلوط، والأنبا بموا أسقف دير ماري جرجس بالخطاطبة، وعدد كبير جدا من الآباء الكهنة ومن الطوائف المسيحية. وبعد صلاة الجناز وإلقاء كلمات التأبين زف جثمان أبينا القديس الأنبا مكاريوس من أمام الهيكل إلى المقبرة تحت الهيكل البحري، وكان ذلك ظهر يوم الاثنين الموافق 4/2/1991 ميلاديا. سلاما إلى روح أبينا القديس الأنبا مكاريوس، بركة صلواته تكون مع جميعنا أجمعين. برجاء محبة دعمنا بالاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس والضغط على كلمة اللايك، ونشكركم متابعتنا.